تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناه عالم حنان ديريس. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم كيك الرولي او لابوش. كيجيو لذاذ بزاف، كتجي زوينه ولذيذه بزاف. بقاو معايا نشوفوا المكونات وطريقه التحضير ديالها. غادي نحتاج في المكونات 120 غرام ديال السكر حبيبات او كاس ديال العنبه مملوء، وكاس ديال الدقيق، نص كاس ونص فيهم الدقيق والنشا، يعني 90 غرام ديال الدقيق و30 غرام ديال النشا، 4 ديال البيضات يكونوا كبار، وواحد الفاني والقليل من الملح. ودابا ندوز لطريقه التحضير ديالها. اول حاجه كندير البيض يكون بحراره المطبخ، كنزيد القليل من الملح، السكر كما سبق ذكرت 120 غرام، وواحد الساشي فاني، صافي. وكنطربهم باش كيطلع ليا البيض دغيا. كندير واحد الكاسرونه كندير فيها ماء مغلي وكنحط عليها البيض ديالي صافي، وكنطربو. صافي كما كتشوفوا ها هو راه طلع كما كتشوفوا القوام ديالو كي داير. دابا صافي غادي نحبس وغادي نضيف الدقيق. كما كتشوفوا انا غربلت الدقيق اللي دايره 30 غرام ديال النشا معاه. دابا غادي نخوي بشوي بشوي وغادي نحرك بهاد لاسباتو. ممكن تحركوا بالمعلقه الا ما متوفرش عندكم. غادي نحاول ندير غير بشويه بشويه وندخلوا ليه على هاد الطريقه هذه. حاولوا تلزوا من التحت وتطلعوا للفوق باش ما يهبطش لينا البيض ديالنا، غير بالمهل وبشويه. كنزيد وكندخل حاولوا تجيبوه حتى من الداخل من الوسط، حيت ما غاديش يبان لكم دابا حتى كنبيو نفرشوه في اللاطه باش يدخل الفران وكتبان لينا. وما كنحاولوا نديروا ليه والو، ما يمكن لينا نديروا ليه والو. اللهم من دابا نحركوا الوسط باش ندوبوا الدقيق كله يدخل الخليط. كنستمر انا على هذا الشكل هذا حتى كيدخل ليا الدقيق مزيان.
وندوز باش نديرو في اللاطه ديالي. صافي من بعد ما فرشت ورق الطبخ في الطاوه، غادي ندير شويه ديال العجين باش نثبت الورق. منين نكون كنحط الخليط ما يتهزش ليا. صافي على هذا الشكل هذا. صافي كنجيب الخليط ديالي وكنخويه في الطاوه. صافي وكنجيب هذا ديال الحلوه صافي كنبقى كنسرح فيها على هذا الشكل هذا حتى كنسرحها كامله، وكندخلها للفرن يكون ساخن على 180 درجه، وكطيب في 10 دقائق حتى ل 12 دقيقه على حسب الفرن. كنحاول نقادها باش تجي تبقى مقاده، ما تجيش وحده مهزوزه على الاخرى. وصافي وكندخلها للفرن كما قلت لكم 180 درجه 10 دقائق حتى ل 12 دقيقه. دابا فاش كندخلوها طيب كندوزو باش نصايبوا الكريمه. غنحتاج فيها 400 ملل ديال الحليب وواحد لاموس ديال الشوكولات بنكهه الشوكولاته، ممكن تستعملوا اي نكهه بغيتو. وغنستعمل الكريم شونتي، كنفضل انا هذه على الكريمه السائله. ودابا ندوز باش نحضرها. كنحط الكريم شونتي، كنضيف عليها لاموس، صافي وكنزيد عليهم الحليب 400 ملل. وراه كتجمع بسهوله دغيا، حيتاش استعملنا 2 باكي مع 400 ملل ديال الحليب، لذلك دغيا كطلع. وغنطربها دابا. كما كتشوفوا ها هي راه واجده. كندير لها البابي بلاستيك او البلاستيك الغذائي وكندخلها تبرد بما توجد لا جينواز ديالي. صافي دابا كنفرشوا ورق الطبخ وكندير عليه السكر الثقيل، وكنجي كنحيدها هي نحدها ساخنه باش دغيا تلوى لينا. على هذا الشكل هذا، وكنحاول نديرها دغيا هنا. تشكل لنا على شكل رولي. حاولوا تثبتوها مزيان على هذا الشكل هذا.
صافي وكنخلوها حتى تبرد على هاد الطريقه هادي، ومن بعد كندير لها الكريمه. صافي كما كتشوفوا من بعد ما خليتها ترتاح وتبرد كنحلها على هذا الشكل هذا. وكنبدا كنحط فيها الكريمه ديالي، وكنسرحها. وغنصايب السيرو، غندير فيه كاس ديال الماء، وكنصايب نص كاس ديال سكر حبيبات، وواحد الفاني، وكنخليهم حتى كيغلاو، وكنديرو ساخن، وكنبدا كندهن به هاد لا جينواز ديالي. ملي كنبدا كنرولي فيها على هاد الشكل هذا، وكنحيد البابي كويسون، كنحاول رولي ونبدا نسقي فيها. كما قلت لكم كاس ديال الماء، ونص كاس ديال السكر حبيبات، وواحد الساشي فاني. ممكن ديروا السيرو اللي بغيتو، حاولوا نسقوها مزيان. هذه اسهل طريقه، اللي بغات تسقيها من الاول ماشي مشكل، ولكن بالنسبه لي انا كنفضل هكا، كتجيني اسهل. صافي كما كتشوفوا من بعد ما سقيتها مزيان كنحاول نحيد هاد الجوانب هادو، وغندخلها تبرد ليله كامله، من بعد نزوقها. وصافي كنخليها تبرد ليله كامله، ومن بعد كنزوقها. ودابا غادي نحاول نغطيها بلا موس اللي قاديت. كما كتشوفوا هذوك العيوب كلهم راه كيتغطاو. حتى لا موس راه دخلتها للثلاجه، درت ليها السلوفان ودخلتها للثلاجه حتى كنحتاجها وكنخرجها وكنستعملها. ودابا كما كتشوفوا من بعد ما قديتها
غادي نزوقها غير بالفرشيطه على هذا الشكل هذا. ممكن كما سبق قلت لكم ممكن تزوقوها كما بغيتو. على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا صافي. ودابا غادي نكمل هذا الزواق ديالي.